السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي. اليوم جيت بفيديو جديد وبوصفه جديده اللي نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وصفه اللي نتمنى كل بنت تجربها. يعني احنا البنات عزيز علينا الشعر وكنبغوا نتهلاو في شعرنا ونبغوا نشوفوه في في واحد النظره زوينه، حيت الشعر هو نصف جمال المرأة. مهم انا اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه كتطول الشعر، كتقوي الشعر، كت كتعالج سميتها كتعالج الجلده ديال الشعر، حيت حنا في هذا البرد كتكون الجلده كضرنا بزاف. مهم وصفه عن تجربه، فعاله 100%، بدون غش بدون كذوب لا حتى حاجه. يعني وصفه انا دارتها الصديقه ديالي، عطاتها ليها جداتها ودارتها. شعرها كان قصير بزاف وطوال، يعني طوال في واحد المده قصيره والطوال يعني ولا طويل بزاف تبارك الله. مهم من هذا المنبر كنشكر صديقتي سعاد على هذه الوصفه، وانا غادي نجربها معاكم وغنعطيكم شعري قبل وبعد الوصفه. يعني غنصور لكم الشعر ديالي وفي الاخر يعني غنجربها واحد المده معينه وغنلوح لكم في القناه ديالي الشعر ديالي كيفاش ولا. مهم الوصفه بغيتو تعرفوا شنو كندير في هذه الوصفه وكيفاش الطريقه ديالها، بقاو معايا حتى الاخر. وما تنساوش تدعموا القناه ديالي بلي لايك وبكومونتير، واللي ما مشتركش على القناه ديالي يشترك دابا. وشكرا. المهم بقاو معايا حتى الاخر باش تعرفوا كيفاش كنصايب الوصفه. الغزالات ديالي باش نصايبوا هاد الوصفه ديال الشعر كنحتاجوا الحرمل كيكون على هاد الشكل، وزريعه الكيف. هاد الشيء غتلقاوه عند العطار يعني. ودرت 5 دراهم من كل حاجه، غتلقاوه عند العطار يعني اي حاجه بغيتوها غتلقاوها تما يعني. مهم والخزامه، القرنفل، الريحان، سكينجبير طري حكيتو بالقشره ديالو، درت الثومه يعني كتر ما كترتو في الثومه راه مزيان، والحديده الحمراء دقيتها في المهراز، والريحان حتى هو راه شمشتو وطحنتو. وعندي حبه الراس. هاد المكونات كاملين كيعالجوا الشعر وكيقويوه وما كيخليوش يبقى يطيح وكيطولوا. وها هما يعني اللي ما عرفهمش مطحونين، ها هما يعني ما مطحونينش. انا غنقول لكم كل حاجه باش تعرفوها. هذا هو الريحان كيكون على هكا. هذا الريحان. عندنا الزعتر معروف، القرنفل، الحرمل، والخزامه كتكون على هكا، وزريعه الكيف هاهي، وحبه الراس. يعني تمشوا عند العطار تقولوا لي هاد المكونات راه غادي يعرفهم. هذه حبه راس كتكون بحال هكا، كتكون حبوب. وعندنا الحديده الحمراء يعني كتكون بحال هكا، وسكنجبير.
المهم دابا انا غادي نبدا نصايب الوصفه ديالي. بقاو معايا باش تشوفوا شنو كندير. كنحتاجو قرعه ديال الزاج، قرعه تكون كبيره على هذا الشكل. القرعه كنديروا فيها نص ديال زيت الزيتون. كنبداو نضيفو المكونات. غندير دابا الحرمل، وغادي ندير زرية الكيف، يعني مكونات كاملين كنديروهم، يعني كنديرو 5 دراهم من كل حاجه وكنديروها كامله. الحرمل راه كان نقليوه في المقله ثقيله وكنطحنوه عاد كنديروه. عندي الخزامه حتى هي كنشمشوها وكنطحنوها. والقرنفل كنطحنوه حتى هو، يعني كنديروا جميع المكونات. غير اللي كيدقلا راه كنقولها لكم، واللي غير كيتشمش راه كنقولها لكم باش تعرفوا يعني ديروا الوصفه بكل الخطوات ديالها باش تكون النتيجه احسن ان شاء الله. وانا نتمنى تجربوها حيت فعاله 100%. وغنديروا الريحان اللي كنكونوا تا هو شمشناه وطحناه. وسكينجبير طري، تقريبا درت تقريبا 3 المعالق صغار ديال سكينجبير محكوك. والثومه غنديروا لها على هذه الطريقه، كناخذوا قطيب بحال هكا كنتقبوها. نتقبوها من الجناب ديالها باش تعطينا نتيجه مزيانه. اما درت الثومه كلها. وغندير دابا الحديده الحمراء. الحديده الحمراء حتى هي كنسخنوها في المقله عاد كنطحنوها. غادي ندير الزعتر اللي كنكون حتى هو غير شمشتو وطحنتو. غادي ندير حبه الراس، نحركوا المكونات. تقدروا هاد المكونات كاملين تزيدوا عليهم حتى فلفله. انا ما بغيتش نديرها، هي كاينه حتى هاد الوصفه يعني فيها حتى الفلفله وانا ما بغيتش نديرها. نتوما يعني لكم الاختيار، بغيتو ديروها راكم غديروها. انا غادا نضيف الزيت. المهم ضفت الزيت حتى عمرت القرعه حيت راه كتشرب. وغادا نغطيها، غنغطي القرعه بواحد البلاستيكه. غادي نغطي القرعه بواحد البلاستيكه. عاد غنسدها، خاصنا نسدوها مزيان. وغادي
على هذا الشكل، وغادي نخليها سيمانه، يعني من نهار درتها حتى نهار يعني اللي بحال اليوم. بحال دابا انا درتها 3، غنخليها حتى 3 الجاي ان شاء الله. عاد غادي نبدا ندير هاد الوصفه على الشعر ديالي. يعني غديريها من الحمام للحمام، يعني مده شهر راه غيبان يعني غتبان النتيجه، غادي تبان، غادي يزيد يطول الشعر ويتقوى، يعني ما بقاش يطيح، والجلده ما غتبقاش تضركم. يعني بزاف ديال الحوايج كيليقوا لهم هاد المكونات اللي درت، وهاد الوصفه كتليق حتى القمل، يعني الوليدات الصغار اللي فيهم القمل كديروها ليهم. يعني ملي تبغوا ديوهم الحمام تغسلوا لهم شعرهم ولا تجوشوا لهم في الدار، ديروها ليهم في شعرهم مزيان، عاد تغسلوه ليهم، راه فعاله للقمل، يعني ما كيبقاش نهائيا. ويعني قلت لك كتعالج اضرار الشعر بكل انواعها. مهم قلت لك كتخلوها سيمانه، عاد كتبداو الوصفه وتخليوها في بلاصه مظلمه، يعني ديروها في الماريو ولا في بلاكار ولا في شي حاجه اللي ما يشوفهاش الضو نهائيا. عاد غتبداو الوصفه ديالكم تطبقوها على شعركم من كل حمام لحمام ولا من الدوش للدوش، ونتمناها تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. وانا غنخلي لكم الطول ديال شعري دابا، ومني غنجرب الوصفه ديال الشعر ديالي غادي نحط من بعد، غنحط لكم التصويره ديال الشعر، ديال النتيجه ديال الشعر ديالي، واش طوال واش يعني كيفاش ولا، حيت راه كدير لمعان في الشعر وكتطول وكدير ليها بزاف ديال المنافع اللي نتمنى تجربوها. حيت انا عن تجربه لك شفت بعينيا شنو طرا وكيفاش ولا الشعر ديال الصديقه ديالي، وقلت ليها تعطيني شنو دارت في هذيك الوصفه، وانا جربتها امام اعينكم، وغادي نوريكم الشعر ديالي وانتم غتحكموا ان شاء الله. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش جيم، كومونتير، تابوناو على القناه ديالي. دمتم في امان الله وحفظه، احبكم في الله. تقدر غزالاتي، نسيت واحد النقطه اللي مهمه. مني هاد الوصفه كتدوز سيمانه، كنصفيوها وكنديروها في شي قريعه ديال البلاستيك ولا المهم ديال شي زيت، وضروري تصفيوه، ما ديروش بحال هكا. هذه هي النقطه اللي نسيت، وكنتمنى الوصفه تجربوها، واللي جرباتها تخلي لي في كومونتير، واللي عندها شي اقتراح تخلي لي في كومونتير. دمتم في امان الله وحفظه، احبكم في الله.